ظاهرة الشخير مشكلة تصيب ملايين الناس، مسببة لهم مشاكل في التنفس وارتفاعا في ضغط الدم. دراسة تايوانية حديثة حذرت أصحاب الشخير الثقيل من زيادة مخاطر إصابتهم بالتهاب المفاصل الروماتويدي واضطرابات المناعة الذاتية. الدراسة التي قام بها علماء من جامعة تايبي الطبية التايوانية شملت حوالي 1420 شخصا يعانون انقطاع التنفس أثناء النوم. العلماء استنتجوا أن الأشخاص الذين يعانون الشخير أي انقطاع التنفس أثناء النوم هم عرضة للإصابة بالتهاب المفاصل الروماتويدي أو التهاب الفقرات التصلبي بنسبة 91%. ويرجحون أن التفسير يكمن في حقيقة أن انقطاع التنفس أثناء النوم يمكن أن يؤدي إلى التهاب في الأوعية الدموية في جميع أنحاء الجسم، والتي قد تكون بمثابة حافز لحدوث التهاب المفاصل. إلى أن دراسات سابقة ربطت بين الشخير وخطر الإصابة بالنوبات القلبية، وأن الشخير يزداد عند المصابين بالبدانة 3 مرات أكثر من غيرهم. أما عن علاج الشخير فيتمثل أساساً في إنقاص الوزن إذا كان ذلك سبباً، أما العلاج الأمثل والدائم للمشكلة فهو التدخل الجراحي الذي يبدأ بعلاج الأنف وكذلك البلعوم إذا كان هو سبب الانسداد، ولكن لا يوجد علاج جراحي للشخير إذا كان السبب عضوياً. رشا خياط، العربية.